السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتعلم النهاردة كيفية إنشاء أمر شراء بيو سيرفيس لعمل خدمة. أولا دخول شاشة ME21N وبعدين نختار Purchase Requisitions، وبعدين نسجل Purchase Requisition Number، وبعدين نضغط Execute، وبعدين نختار ال PR اللي احنا محتاجينه ونحطه في Shopping Cart، ونختار Service BO، نختار Vendor، نختار نسجل Document Date، Purchasing Group خدمات، وبعدين نضغط Enter، Material Group، وبعدين هنضيف ضريبة القيمة المضافة، هنختار Condition، بعد كده نضغط هنا هيظهر لنا القائمة دي، نختار منها ضريبة القيمة المضافة 14%، Enter. ممكن نضيف تكاليف شحن أو تكاليف نقل على أمر التوريد، هنضيف قيمة الشحن 2000 جنيه، تم إضافة ضريبة القيمة المضافة، وتم إضافة 2000 جنيه تكاليف شحن، وبعدين نضغط سيف ونحتفظ برقم أمر التوريد علشان نحتاجه في الاستلام، وشكرا لكم.